اللي بده يحس حاله باشا يفطر هذا الفطور، فطور البشوات، ما حد سواه قبل هيك. بدنا حبة افوكادو، نشيل هاي وبنفضيها بالصحن. ورشة ملح بسيطة وعصرة ليمون، وبنحط من التتبيلة اللي بتيجي مع الحمص، بنضل نهرس فيها لما تصير ناعمة. بدنا نخليها بهذا الشكل، وبنجيب أي علبة حمص من أي مطعم وبننزلها عليه، وبنقلبهم مع بعض. بنجيب صحن وبننزلها بالصحن، وبنلف الصحن بطريقتنا، وبنزينه بالسماق وكم ورقة نعناع. وزيت زيتون. وهذا الفطور بس للبشوات، مليان مليان فوائد. وهسه خلينا ندوق. بسم الله. فخامة بمعنى الكلمة. جربوا هذا الصحن، اشي فخم.